Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh al-Moufid en mathématiques de la première année d'enseignement collégial. Donc aujourd'hui, nous avons des exemples dans la page 24 et la page 25 concernant les notions géométriques que nous avons déjà commencé dans les séances précédentes. Donc, on va commencer par, premièrement, utiliser les propriétés des figures déterminées par trois droites. يعني غادي نستعملوا الخصائص ديال الاشكال الهندسيه اللي كتحدد بثلاثه ديال لي دروات. دونك هنايا غالبا غادي نبداو نرسموا 3 دروات او بلس في هاد لي زيكزامبل. دونك عندنا ليكزامبل نيميرو 1. هنا خصنا نركزوا على الرموز. في الهندسه خصنا نركزوا على الرموز، يعني كل حاجه خصنا نكتبوها بالرمز ديالها الحقيقي. دونك هنايا غادي نبقاو نسمعوا واحد لو فيرب تراسي ou bien construire, tracer. Donc هاد الدرس ديال الهندسه سي دو تراساج. وهنايا في الهندسه بالنسبه للاولى اعدادي يعني دائما يطلب من المتعلم انه يرسم الشكل. يعني لا بد داك الرسم ديال الشكل عنده نقط، يعني منقط. فاش يطلب منك ترسم الشكل بيان سور خصك ترسمه بشكل صحيح، وإلا ما رسمتيش الشكل بشكل صحيح غادي تغلط في لا ديمونستراسيون في البرهنه. دونك دابا غنمشيو ليكزامبل نيميرو 1. تراسي اون دروات او اف. دونك المطلوب هنا غادي نتراسي واحد لا دروات او اف. دونك اون فا utiliser لا ريغل بور تراسي اون دروات او اف. هنا كاينه واحد لا ميثود الا بغينا واحد لا ميثود، يعني كيمكن بحال دابا اوليو باش نمشيو مباشره للبروبر نمشيو نرسمو في البروبر، غادي نجيو نرسمو في الوسخ. مثلا غادي نجي قالوا لي رسم واحد لا دروات او اف، غادي نجي في الوسخ نرسم واحد لا دروات ونسميها او اف بحال هكا. ثم تراسي لا دروات دي بيربونديكولير على لا دروات او اف اون باسون باغ او. اذا هنا غادي نجيب الوسخ وغادي نرسم اون دروات بيربونديكولير باسون باغ او. ثم تراسي لا دروات دلتا، وهنا غادي نسميها دي، هذه لا دروات دي دلتا بيربونديكولير او اف اون باسون بار اف. عاوتاني غادي نرسم واحد لا دروات دلتا هادي باسون بار اف. دونك هذا هو الشكل مونطري. دابا بني غنوصلوا للمونطري عاد غادي دابا هنا رسمت واحد الشكل في الوسخ، خططت باش اون فوا نبغي نرسم غادي نعرف نرسم. دابا غادي نمشيو نرسمو في لا بروبر، غادي نرسمو بشكل صحيح. اذا عندنا لو بوين او و لو بوين اف، وديجا حنا شفنا بريسيدامون انه لا دروات ايتي ليميتي. ما خصناش نرسمو لا دروات او اف هكا. مثلا نجي ندير او هنا و اف هنا. الا درت او اف يعني انا رسمت ان سيغمون. هنا دابا خص الضبط، هذا سي ان سيغمون. لا بدا لا دروات خصها تكون إليميتي. خصنا نبينو بان حنا فاهمين بان لا دروات ايتي ليميتي، يعني غير محدوده ديال لي دو اكستريميتي ديال. اما هذا الا رسمنا هكا سي ان سيغمون. دونك غادي نرسمو دابا لا بيربونديكولير. دونك تراسي لا دروات دي بيربونديكولير على دروات او اف اون باسون باغ او. بيربونديكولير ديجا قلنا بان تعامد. دونك هاد المصطلحات خصها تكون مضبوطه بالنسبه للسنه الاولى اعدادي بيسك انترناسيونال. بيسك هنا غادي ناخد الكوس لكار. جو فو تراسي لا بيربونديكولير دونك اون باسون باغ او. هنا شنو كندير؟ كنرسم واحد لا بارتي ديال لا بيربونديكولير بحال هكا، ومن بعد كنمدد على اساس هاد لا دروات غادي تدوز من او. دونك غادي نسميها دي. سي لا دروات دي اونتر بارونتيز، حيت لا دروات كترسم في لو سامبول نتاعها اونتر بارونتيز. تراسي لا دروات دلتا بيربونديكولير ا او اف باسون بار اف. دونك هنايا عاوتاني غنستعمل الكوس لكار. غادي نطابق هاد لا بارتي ديال الكوس و جو في تراسي واحد لا بارتي ديال هاد لا دروات، ومن بعد غادي نمدد بور تراسي لا دروات دي. دونك هادي سي لا دروات دي. دابا هنا خصني ندير واحد الرموز هادي، حيت انا في المعطيات عطاوني لا بيربونديكولاريتي خصني نبينها.
باش هذاك المتلقي غادي يعرف بانني انا راني راسم دي بيربونديكولار، راسم يعني مستقيمات متعامده على او اف. دابا مونطري كو دي اي باراليل ا دلتا. دابا شنو خصنا نبينو؟ باردون هادي دلتا. دونك هنايا خصنا نبينو بان دي اي باراليل ا دلتا. اذا دابا شنو خصني نكتب؟ خصني نكتب هنايا ان ديمونستراسيون، هي كتبان ليا ولكن خصني نديمونطريها. اذا شنو شفنا حنا في لا ريغل؟ دونك في لا ريغل شفنا الا كانوا عندي جوج ديال لي دروات بيربونديكولار ا ان دروات، ان تروازيام دروات، ils sont parallèles. ولكن هنا غادي نتعلموا لا ديمونستراسيون. شنو هي لا ديمونستراسيون؟ لا ديمونستراسيون هي البرهانه. دونك البرهانه ما غاديش نجي نقول هادي الى باراليل هادي وي، دونك بالعين المجرده هادي الى باراليل هادي وندوز. هذا سنيك با، هذا ماشي ماتيماتيك بالنسبه ل بريمير اني دونسينيومون سكوندير. ما كنمشيوش بالعين المجرده، كنمشيو بلا ديمونستراسيون. كيسكونا يعني شنو عندنا؟ اذا هنا غادي نبدا باونا باش نديمونطري. غادي نقول اونا، عندي، لدينا. شنو عندي؟ عندي لا دروات دي اي بيربونديكولار à la droite EF. منين جبتها؟ من المعطيات. et qu'est-ce qu'on a encore? et on a delta est perpendiculaire à EF. ولا ريغل شنو كتقول؟ alors ولا or يعني بما ان. or si deux droites sont perpendiculaires à une droite ou une troisième droite, une droite يعني la troisième droite اللي هنا EF, alors ils sont et donc elles sont حيت عندنا هنايا لي دروات féminin, elles sont parallèles. دونك هادشي اللي عندنا هنايا بما ان عندنا جوج ديال لي دروات perpendiculaires D et delta sont perpendiculaires à EF, alors ils sont parallèles. donc شنو غادي نقدروا نقولوا على D et delta؟ alors delta est parallèle à D. هذه هي لا ديمونستراسيون. دونك انطلقنا من لا كونستركسيون جيومتريك، لا فيغور اللي شفنا، زائد القاعده خصنا نستحضرها، وهنايا كيمكن نديمونطري. دونك دائما لا ديمونستراسيون بالنسبه لا جيومتري كتبدا بالشكل والقاعده اللي خصني نطبق. خصني نستحضر الشكل ونرسمو بشكل صحيح ونجيب لا ريغل، حينئذ غادي نعرف نديمونطري. Donc on passe à l'exemple numéro 2. donc حنايا دابا هاد لي زيكزامبل نورمالمون راهم محلولين، ولكن حنا كنزيدو نفهموهم اكثر باش نزيدو نضبطو الامور اكثر. donc le deuxième exemple, tracer deux droites D1 et D2 sont 50 en point M. حنا ديجا شفنا هاد لو تيرم 50 وقلنا متقاطعين. دونك لاحظتوا بان لي موكلي راه مهمين في الرياضيات نتاع الاولى اعدادي انترناسيونال. ما فهمتيش كلمه 50 تما بقيتي، دونك ما غاديش تعرف شنو المطلوب. دونك هنايا اون فا تراسي دو دروات. دونك كيما درنا قبيله غناخذوا واحد الورقه مستقله وغادي نرسموا. قالوا لنا نرسم دلتا دي 1 و دي 2 150. دي 1 دي 2 شنو اخر؟ بلاسي لو بوين دونك 50 اون ام، هذه هي ام. دونك بلاسي ان بوين ان سور لا دروات دي 2. دونك هنايا غادي نحطو واحد لو بوين ان سور لا دروات دي 2 et tracer la parallèle D3 de la droite D1 passant par N. إذن هنا غادي نرسمو لا باراليل ديال D1 وكتمر من N. placer un point P sur la droite D2 et tracer la parallèle. عاوتاني غادي نتراسي واحد لو بوين P sur la droite D2 وغادي نتراسيو
une autre droite parallèle à D1 passant par P. هذه هي. إذن هذه باراليل هذه وهذه باراليل هذه. دابا la démonstration montrer que D3 et D4 sont parallèles. غنبينو هادو اللي ملونين واش متوازيين. إذن قبيله بينا جوج المستقيمات واش متعامدين، دابا واش متوازيين. دونك عاوتاني غنطبقو اون ريغل. إذن دابا بريمير دي شوز غادي نعاودو نرسمو الشكل بشكل صحيح. دونك يعني كما ينبغي. دابا هذاك الشكل غير ديال الوسخ. دونك شنو قالوا لينا؟ غنرسمو دو دروات دي 1 et دي 2. دونك فوالا لا دروات دي 1 فوالا لا دروات دي 2. دونك غادي نسميهم. دونك عندنا دي 1 وعندنا دي 2. غادي ناخد ام كوم ايتون ان بوين دانترسيكسيون ديال التقاطع. غناخد لو بوين ان دو دي 2 ها ان. دابا هنايا خديت هاد المره ان هنا، وغناخد لو بوين بي هنايا، وغنرسم لا باراليل ديال دي اللي كتمر من ان، ولا باراليل ديال بي اللي كتمر من بي. دونك هنا غادي نستعمل الكوس والمسطره. دونك بحال هكا. دونك هنايا غادي لا باراليل. دونك هكا لا باراليل غادي ناخدو بحال هكا. كتعجبني الطريقه ديال الكوس والمسطره. دونك هكا جو في غليسي هذا الكوس على اساس نمشي لو بوين ان، وغادي نرسم المسطره صافي سالينا. دونك عرفنا. دونك هذه هي لا باراليل ونمددها بطبيعه الحال. دونك هذه هي لا باراليل. هنايا عاود لا ميم شوز. غادي ناخذ المسطره والكوس ونحدد التطابق ديال الكوس مع، ثم غادي نجليسي حتى نوصل للبوان بي. اون فوا نوصل للبوان بي غادي نفيكسي الكوس وغادي نحيد المسطره. دونك هذه هي لا باراليل. دونك هذه لا دروات باراليل ا دي 1 باسون بار بي، وهذه لا دروات باراليل ا دي 1 باسون بار ان. هنا قالوا لنا دي 3 دي 4. دونك دي 3 هي هذه، وهذه دي 4. هذه الا بغيت نزيد نمددها نمدد هاد لا دروات هذه دي 4. دابا لا كيسيون ديال لا ديمونستراسيون مونطري كو دي 3 et دي 4 سون باراليل. خصنا نبينو بان دي 3 اي باراليل ا دي 4. اذا شنو عندنا كمعطيات؟ اذا اول حاجه خصني نحط لي دوني كما شفنا في ليكزيرسيس بريسيدون. اذا لي دوني عندي دي 1 اي باراليل ا دي 3، وعندي دي 1 اي باراليل ا دي 4. والقاعده شنو كتقول لا ريغل؟ كتقول هنا سي دو دروات باراليل ا اون تروازيام دروات كما قبيله. سي دو باراليل perpendiculaire à une troisième droite sont parallèles. D'abord, si deux droites sont parallèles à une troisième droite, à une même troisième droite, alors elles sont parallèles. Donc, غادي نعبر بنفس الطريقة. Donc, on a D3, donc D3 est parallèle à D1. شنو عندنا أيضا؟ Et D4 est parallèle à D1. Or, si deux droites, إلا كانوا عندي جوج ديال المستقيمات deux droites sont parallèles, donc parallèles sont parallèles à une même هاد ميم مهمة، يعني نفس المستقيم à une même troisième droite. à une même troisième droite. alors كيفاش غادي يكونوا؟ alors ils sont parallèles. واش غادي يكونوا perpendiculaires كما شفنا قبل؟ donc ils sont alors elles sont parallèles.
فوالا دونك هذا هو هذه هي لا ديمونستراسيون تاع هذا. دونك اذا شنو غنقولوا؟ غنستنتجوا دونك دي 4 ولا دي 3 اي باراليل ا دي 4. دونك هاد جوج لي ريغل خصهم يتحفظوا عن ظهر القلب. الوقت اللي يعطيونا جوج المستقيمات متعامدين مع مستقيم غنقولوا على انهم باراليل. باش يعطيونا جوج مستقيمات متوازيين مع واحد المستقيم ثالث غنقولوا اي سون باراليل، دائما باراليل. دابا غنمشيو لدوزيامون لي دروات بيربونديكولير. ليكزومبل 3 تراسي اون دروات دي. اذا غنجيبوا الوسخ عاوتاني، غنجيبوا الوسخ ونديروا التخطيط باش ما نغلطوش في الشكل. دونك تراسي اون دروات دي، اذا هذه لا دروات دي. بلاسي ان بوين ام ابارتيان ا دي، غنحط واحد لو بوين ام اللي كينتمي لهاد لا دروات. دونك ندوزو لاباج سويفون. Tracer la droite delta perpendiculaire à la droite D et passons par M. إذا هنا غنرسمو لا perpendiculaire. إذا هنا غنرسمو لا perpendiculaire وغادي نسميوها دلتا. Passons par M. Tracer delta prime parallèle à la droite D. Passons par M. Donc هنايا نشوفو M. باردون، إذا لاحظتو هنايا غلط. هنا ام نابارتيان با، داكشي علاش قلت لكم التخطيط مزيان. إذا ام خصها ما تنتميش. دونك دابا غادي نرسم باش نجاوب على لا كيسيون الأخرى. دلتا بريم غادي يكون هو هذا دلتا بريم، غادي يكون باراليل ا دي. هنا باسون بار ام. دابا لا ديمونستراسيون خصنا نبينو بأن دلتا اي دلتا بريم سون بيربونديكولار. إذا تقريبا نفس السيناريو غادي يتعاود. إذا غنجيبو ورقة مستقلة. دونك اون فا تراسي دابا لا فيغور. دونك كيس كون ا. دونك غادي نرجعو لا باج بريسيدونت. دونك تراسي اون دروات دي. دونك غادي نرسمو واحد لا دروات دي وغادي ناخدو ان بوين ا ليكستيريور خارج هاد لو بوين دي، هاد لا دروات. Donc la question sera tracer delta perpendiculaire à la droite D. Donc perpendiculaire à la droite D, passons par M. Donc هنا غادي نرسمو la perpendiculaire. هنايا مزيان الاستعمال ديال الالوان لان الالوان كيوضحوا. اذا شنو كنلاحظوا هنايا في هذا الشكل؟ هذا الشكل مختلف على الشكل اللي فات. انطلقنا من مستقيم. دونك هنايا فوالا. دونك هادي لا دروات دلتا. دابا غادي نطراسيو دلتا بريم باراليل ا دي باسون بار ام. دونك هنا غادي نستعملو المسطره والكوس. غادي نحددو واحد الاخر، يعني نحددو واحد دونك يعني الكوس نحطوه على مستقيم كما ينبغي، ثم نجليسيو جيسكا سكو نوصلو لو بوين ام، ثم غادي نطراسيو لا دروات باراليل، ثم نمدد ونرسم المستقيم ديالي اللي هو دلتا بريم. دونك شنو هي لا كيستيون؟ اذا فين كان عندي التعامد كان عندي هنا، ما كانش عندي هنا. اذا عندي انا تعامد بين دلتا و دي، وعندي توازي بين دلتا بريم و دي. دابا شنو خصني نديمونطري بان دلتا اي دلتا بريم خصنا نبينو هنا كاين تعامد. اذا شنو لا ريغل كتقول الا كان عندي دابا دلتا، عندنا هادو متوازيين سون باراليل، دلتا اي دي، دلتا بريم اي دي سون باراليل. عندنا دلتا بيربونديكولير ا دي، alors il est perpendiculaire à delta بريم. دونك هي لا ريغل. دونك غادي نبداو غنقولو اون معطيات. عندنا دلتا بيربونديكولير ا دي، وشنو عندنا ايضا؟ عندنا دلتا بريم باراليل ا دي. alors
si alors si يعني إلا كانت عندي si عندي واحد المستقيم أو لا si deux droites sont parallèles si deux droites sont parallèles في هذه الحالة عندنا هما هادو دلتا بريم et t alors toute perpendiculaire كل مستقيم عمودي sur l'un على واحد فيهم sur l'un est perpendiculaire sur l'autre. دونك هذه هي لا ريغل. الوغ اولا دونك نتيجة غادي نقولو دونك شنو عندنا؟ اذا عندنا هادو دو باراليل وعندنا هذا بيربونديكولير على دي اي بيربونديكولير ا دي الوغ دلتا اي بيربونديكولير ا دلتا بريم بيربونديكولير ا دلتا. دونك هذه هي لا تروازيام ريغل. هادو تروا ريغل تري امبورطون غادي تستعملو بطبيعة الحال في لا جيومتري ماشي غير هاد العام وانما في السنوات القادمة. دونك اون باس لي دروات اي لي دومي دروات. قالك اون كونسيدير لا فيغور سيكونتر. دونك هاد الشكل هذا هو اللي غادي نجاوبو عليه على لي كيسيون انطلاقا منه. كومبليتي لي فراز سويفونت. غادي نملؤو هاد لي فراز هاد الجمل. لي دروات ا دي اي بي سي. دونك ا دي هادي ا دي اي بي سي سو كوب اون او. إذا كيتلاقاو في النقطة او. Citer deux droites dont le point d'intersection est le point C. هنا لو بوان d'intersection يعني نقطة التقاطع. l'intersection هي فين ou il se coupe. donc فاش كنقولوا إما كنقولوا il se coupe ou bien le point d'intersection. إذا شكون هما لي دروات اللي لي بوان d'intersection نتاعهم هو السي. عندنا بزاف لي دروات. كاين اللي غادي يقول لك او سي مع سي دي. كاين اللي غايقول او سي مع سي جي. كاين اللي غادي يقول او سي مع دي جي. دونك il y a plusieurs cas. كاين بزاف د الحالات ولكن حنا غناخذوا مثلا بي سي. مثلا غناخذوا بي سي لا دروات وخصنا اونتر بارونتيز دي بي سي افيك دي سي. هادو سو سون دي دروات كي سو كوب ou bien le point C et l'intersection تاعهم. Les demi-droites EC, les demi-droites EC et BC ont le segment en commun. إذا لاحظوا جيدا هنا خصنا الضبط. إذا هنا EC فين هو لا دومي دروات EC. هذه هي لا دومي دروات EC بادية من هنا وغادية لهيه. وفين هي لا دومي دروات BC كتبدا من هنا وغادية لهيه. إذا شكون هو لو سيغمون اللي مشترك بيناتهم؟ سي لو سيغمون EC. هاد لو سيغمون هاد القطعة هادي مشتركة بين لا دومي دروات EC إلى دومي دروات BC. إذا هاد لو سيغمون هو اللي خصنا مشترك يعني كاين بيناتهم وخصنا نكتبو لو دي هاد لو سيغمون اونتر كروشي لأن سي ان سيغمون. علاش كنقولو المفاهيم خصها الرموز خصها تضبط. ريبوندر باغ فغي أو فو. إذا غادي نجاوبو بصحيح أو خطأ. A, F et B sont alignés. A, B et F sont alignés. C'est vrai. علاش؟ لأن ils appartiennent à la même droite. F est un point de la demi-droite BA. فين هي la demi-droite BA؟ راه نلونوها باش تبان. دونك عندنا هنا la demi-droite BA. F est un point ديال هاد la demi-droite. دونك هنايا اللي ملون بالزرق واش اف كتنتمي؟ لا، لان لا دومي دروات طبيعه كتبدا من هنا وهبطها لتحت كيف في ان اف نابارتيان با دونك سي فو. دونك فوالا هاد ليكزارسيس تري امبورطون بالنسبه للكلام ديال لا بروميير اني حيت مازال ما ضبطينش مزيان لي سامبول اي كومون اكرير ان سيغمون اون دومي دروات اون دروات اتسيتيرا. Donc voilà, c'est la fin de la séance concernant les exemples. Je pratique.
pour le manuel Al-Moufid en mathématiques de la première année d'enseignement collégial.